يا رب يحفظكم ويحفظنا ويشفي كل مريض. قولوا آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إزاي الست تعرف إنها حامل من خلال لون البول؟ هو ده موضوع بروفة النهاردة، واللي من خلاله هنوضح إزاي الست تعرف إنها حامل من خلال الأعراض الهامة للحمل، وتفاصيل مهمة عن اختبار الحمل، وإزاي تعرفي إنك حامل من خلال لون البول. وعلشان تعرفي كل المعلومات دي بشكل أوضح، يلا بينا نروح لتفاصيل بروفة النهاردة. كيف أعرف أني حامل؟ تختلف كل امرأة عن الأخرى، فقد يكون لدى كل امرأة نفس العلامات وأعراض الحمل، وقد لا تدرك المرأة أنها حامل في البداية، لأن الأعراض التي تواجهها قد تشبه أعراض الدورة الشهرية. ولكن هناك بعض العلامات والأعراض الشائعة التي تحدث في بداية الحمل، ويمكنك من خلالها معرفة أنك حامل، وهي تشمل توقف الدورة الشهرية، نزيف زرع البويضة، وهو نزيف بسيط يحدث بعد تعلق البويضة المخصبة بجدار الرحم، أي بعد حوالي 12 يوم من التخصيب. الإفرازات المهبلية، فقد تلاحظ بعض النساء وجود إفرازات سميكة بيضاء اللون من المهبل في الأسبوع الأول من الحمل. تغيرات في الثديين، فيمكن ملاحظة زيادة الألم والحساسية في الثديين، كما يمكن الشعور بامتلائهما وزيادة الثقل فيهما والإحساس بالوخز. تصبح منطقة الهالة حول حلمتي الثديين داكنة اللون. الإعياء والتعب الشديد، الغثيان في فترة الصباح وفي أي وقت آخر من اليوم، والقيء الشديد لدى الكثير من النساء. الدوخة، الإمساك، زيادة التبول. وسوف نجيبك على سؤالك كيف أعرف أني حامل من خلال لون البول في هذا الفيديو. وتقلبات الحالة المزاجية، وضيق التنفس بسبب زيادة كمية حاجة الجسم للأكسجين لدعم الجنين الذي ينمو، فتشعر بعض النساء بضيق في التنفس. تقلصات البطن البسيطة التي قد تحدث عند زرع البويضة. اختبار الحمل، بعد أن تكتشفين تغير لون البول بسبب الحمل، يمكنك بعد ذلك إجراء اختبار الحمل في المنزل باستخدام البول. يكون اختبار الحمل قادرا على اكتشاف مستويات هرمون الغدد التناسلية المشيمية HCG في البول بعد فترة تتراوح من 12 إلى 14 يوم من الحمل، وهو هرمون الحمل الذي ينتج في المشيمة بعد إتمام زرع البويضة المخصبة في جدار الرحم ليقوم بتغذيتها. ووفقا لجمعية الحمل الأمريكية، فإنه تشير نتيجة مستوى الهرمون الأعلى من 25 مللتر لكل وحدة دولية إلى تأكيد وجود الحمل، بينما عندما يكون مستوى الهرمون أقل من ذلك فهذا يعني عدم حدوث الحمل. كيف أعرف أني حامل من خلال لون البول؟ هناك دائما تساؤل لدى أغلب النساء، وهو كيف أعرف أني حامل من لون البول قبل أن أقوم بإجراء التحليل، وذلك اعتقادا منهم أنه يمكن تأكيد حدوث الحمل من خلال تغير لون البول. الحقيقة أنه تتغير وظائف الجسم أثناء الحمل، بما في ذلك التبول، حيث يحدث تكرار التبول لدى المرأة الحامل، كما يمكن أن يبدو لون البول أغمق من المعتاد أو أكثر ضبابية، ولكن قد يكون ذلك إشارة للإصابة بحالة صحية أخرى، وليس بالضرورة إشارة لحدوث الحمل. يمكن أن يصبح لون البول داكن ويتغير عن لونه الطبيعي في حالة الجفاف وعدم كفاية السوائل في الجسم، حيث يصبح البول أكثر تركيزا. وأيضا في حالة الحمل تكونين في حاجة إلى شرب كمية أكبر من الماء، لذا فرغم اعتقادك بأنك تشربين الكثير من الماء، فقد لا تشربين الكمية الكافية أيضا، وبالتالي يصبح لون البول داكن اللون أكثر مما قبل.